الزوج. السؤال الثالث قالك ديتيرميني الانرجي سينيتيك. السؤال الرابع ديتيرميني l'énergie cinétique. دونك l'énergie cinétique هنا بور ان سوليد كنعرفو بلي تساوي 1/2 اوميغا لا ماتريس دينيرسي في اوميغا بلس ان دومي ام لا فيتاس دو سوليد داسونت نتاعو في جي أس جوج. دونك في جي راه عندنا هي اوميغا راه عندنا، دونك هادشي يساوي 1/2 تيتا بوان. لا ماتريس دينيرسي نتاعنا هي ام ال او كاري سير 12، هلا هنا 0 ام ال او كاري سير 12 ام ال او كاري سير 12 0 عاوتاني 0 تيتا بوان زائد ان دومي ام هاد ال سيغ دو نخرجها هنايا وتولي ال سيغ 4، وهاد تيتا بوان نخرجها هنايا عاوتاني وتبقى لي كوس تيتا ناقص سين تيتا 0. طبعا او كاري تعطيني واحد هادي، نسيت راه عندي هنايا لا فيتاز او كاري. دونك هادي هي في جي او كاري هي الجذر، لا هي المنضم وصافي. في جي او كاري هي ال سيغ دو، يعني ال او كاري تيتا بوان او كاري، والكوس او كاري زائد سين او كاري هي واحد. دونك نكملو، معرفتش باينة ولا نكتبها احسن. دونك نعاود لهادي، هادي هي دونك في جي او كاري تساوي ال سيغ دو تيتا بوان او كاري نديرلها هكدا كاملة هادي او كاري مضروبة في هاد الكومبوزون كوس تيتا او كاري. هنا واخا ناقص غتبقى ناقص سين تيتا او كاري. دونك هذا زائد هذا يعطيني واحد. دونك في جي في التالي نلقاوها او كاري هي ال او كاري تيتا بوان او كاري سيغ 4، كي اللي كتبت هنا. دونك لا ماتريس دينيرسي نتاعي كتولي تكتب على هاد الشكل. نعاود نكتب هاد الشي غير بلاتي. دونك تي نتاعي الانرجي سينيتيك هي 1/2 تيتا بوان. لا ماتريس دينيرسي قلنا 0 ام ال او كاري سير 12 ام ال او كاري سير 12 هنا عاوتاني 0 تيتا بوان. هذه هي اوميغا في اوميغا في لا ماتريس دينيرسي. اتونسيو حاجة هنايا، علاش راه حنا هنايا بحال لي يعني عندنا الزهر؟ علاش؟ لان هاد اوميغا راه اكسبريمي في لاباز اي جي كا، وعندك هنايا كي سميتلو، وعندك هنايا عاد اوميغا عاوتاني في اي جي كا، وعندك هنايا لا ماتريس دينيرسي مراهش اي جي كا، راه في او واحد او جوج كا. ولكن غادي تلاحظ بانه البرودوي سكالير هادو اللي الفوق غادي يمشيو، يعني يبقى لك غير البرودوي سكالير ما بين كا و كا، وهنا هذا برودوي معرف يعني عارفين حنا شحال كيساوي. دونك لهذا بما ان كاينه كا مشتركه، وغادي يكون غير لي كومبوزون اللي في كا هما اللي غادي يضربوا مع بعضياتهم، وهكذا نكونوا يعني استدركنا الموقف. اما اون جينيرال لا، راه ماشي هك. دونك زائد قلنا ام ال او كاري تيتا بوان او كاري سيغ 4 ومضروبة في 1/2 كانت عندنا قبل. دونك هادشي لقينا هنايا. هادي تعطيك 1/2، هادي في هادي لا ماتريس، هادشي كامل ماشي زيرو، تبقى لنا غير هادي في هادي، وعاوتاني تضرب في هادي تعطيك تيتا بوان او كاري ام ال او كاري سير 2 زائد ام ال او كاري تيتا بوان او كاري سير 8. دونك ام ال او كاري تيتا بوان او كاري سير 24 زائد ام ال او كاري تيتا بوان او كاري سيغ 8. دونك نضرب هنا في 3 ونضرب هنا في 3 وتولي عندي 4
ML au carré θ point au carré sur 24 وربعة هي 6 ML au carré θ point au carré sur 6. هذه هي طبعا الانرجي سينيتيك نتاعي تاع السوليد في الروبير ار. دونك ملي كنلقى الانرجي سينيتيك كنكون درت واحد الانجاز كبير، لان الانرجي سينيتيك منها كنقدر نحسب لي كوفيسيون ولا لي كوفيسيون تاع دالامبرت. دونك نكملو نمشيو نحسبو. دونك لقينا لي اي لقيناهم علاش؟ لانه لقينا تي. دونك شنو بقالنا نحسبو لي فيتيس فيرتيال. قلنا في دو هي حسبناها قبيله، في دو فين راها؟ في دو هي في دو ال موان ال تيتا بوان سين تيتا جي. دونك تيتا بوان غادي نردها موان ال سين تيتا بوان ديالها ايطوال. هذا هو لا فيتاس فيرتيال نتاع سويفون جي. وعندنا اوسي لا فيتاس نتاع لو بوان بي. دونك كان عندي هذا في الراس السوليد، هذه هي لو بوان بي. دونك اتونسيون هذه راها ايكغيك هذا راه ايكغيك. دونك هذه راها ايكغيك ما كيتغير والو، غير هذه ايكغيك خدمة هي هذه. دونك هنايا بي بغينا لا فيتاس نتاع لو بوان بي. دونك اكس بي بعدا شنو هي سينيس تيتا فاش مضروبة في ال. دونك من نبغي في بي هي تيتا بوان كوس تيتا في اي و ال. دونك هنايا في بي ايطوال هي ال كوس تيتا بوان ايطوال في اي. كادو حسابات باينين، ما غاديش نبقاو عاد نوريو من جبنا لا فيتاز ولا من جبنا. دونك انا بنادم خصو يكون هادشي يعني راه مدرب عليه. دونك هنايا صافي كملنا حسبناهم هادو زدناهم باش نحنا. لا هذا كيستيون طبعا، هذا كيستيون قالك ديتيرميني لي فيتاز او بوان ا اي بوان بي، لي فيتاز فيرتيال طبعا هذا سؤال درا. من بعدها قالك اون ديدويغ لا قالك ديتيرميني لي بويسونس فيرتيال. الوغ لي بويسونس فيرتيال عندنا شحال نتاع لي فورس؟ عندنا لا رياكسيون او بوان. دونك عندنا داك السوليد نتاعنا هكذا. دونك عندنا هذا لو بوان بي، عندنا لا رياكسيون هنايا ار، عندنا لا رياكسيون هنايا ار او بوان ا، عندنا ار او بوان بي. زيد شنو عندنا؟ صافي هادشي ما عندنا. دونك لا فورس لي فورس اكستيريور اللي عندي هما ار ا بلس بي بلس ار بي. دونك لا بويسونس نتاعي فيرتيال نتاع لي فورس اكستيريور تساوي لا بويسونس فيرتيال نتاع ار ا زائد لا بويسونس فيرتيال نتاع ار بي زائد لا بويسونس فيرتيال نتاع لو بوا. دونك لو بوا نبديو به هو الاول راه ساهل، راه ديريجي سويفون موان جي. دونك موان ام جي سويفون جي سكالير لا فيتاس نتاع لو بوان دابليكي اللي هي لا فيتاس دو جي طبعا فيرتيال. طبعا نشوفو لا فيتاس دو جي شنو كان هو في لا فيتاس دو جي. لا فيتاس دو جي ها هو. دونك هاد تيتا نديرلها ايطوال وصافي. دونك نكتب هادشي هو موان ام جي سكالير ال سيغ دو تيتا بوان ايطوال كوس تيتا اي بلس سين تيتا موان سين تيتا جي. دونك هاد لو برودوي سكالير اي مع جي تمشي تبقى غير جي مع جي. دونك لو موا مع لو موا تمشي تبقى ام جي ال سيغ دو وتبقى لي هنا السينيس تيتا بوان ايطوال. هادي هي لا بويسونس تاع لو بوا. نمشي نحسب لا بويسونس تاع لا رياكسيون في لو بوان ا. هو لا نورم تاع هاد لا فورس راه الا جيت تشوف هنايا لا رياكسيون بوان ا راه سويفون اي.
دونك هنايا سويفون المتجهة إيه سكالير مع لا فيتاس تاع لابليكاسيون. فين اتابليكات هاد لا فورس في لو بوان أ فيرتيال طبعا. لا فيتاس نتاع لو بوان أ ديتيرمينا ها هو. دونك هنا إي وهنا جي هذا ديريكت غادي يمشي للزيرو. لا بويسونس تاع لو بوان بي دونك هو ار بي راها هي سويفون جي. دونك ار بي سويفون جي سكالير في بي. وكيما كتلاحظ في بي راها سويفون اي دونك حتى هذا مشى للزيرو. دونك كتبقى لنا واحد لا بويسونس اللي كتبقى لنا. il ne reste seulement un seul puissance virtuelle. دونك لا بويسونس فيرتيال اللي كتبقى لنا هي لا بويسونس تاع لو بوا اللي لقينا تساوي ام جي ال سيغ دو سين تيتا. ام جي ال سيغ دو سين تيتا تيتا بوان سين تيتا بوان étoile. دونك هاد لا بويسونس عاوتاني تاع لو بو نتاع لي هاد هي لا بويسونس تاع لي فورس اكستيريور كتساوي كيو اي في كيو اي ايتوال لا سوم سيغ اي. بما ان عندنا ان سول دوغري د ليبرتي هادي هي كي واحد وكي واحد هي تيتا. دونك هادي هي كي تيتا في تيتا بوان ايتوال. دونك نقارنو هادي مع هادي ونلقاو بلي كيو تيتا تساوي تيتا بوان هادشي هو هادشي. دونك ام جي ال سيغ دو سين تيتا. طبعا اللي غادي يجي يتفرج هاد الفيديو نيشان بلا ما يكون شاف لي فيديو نتاعي اللي قبل غادي يجي الشرح بحال اللي راه صعيب، ولكن راني يعني الناس اللي متبعين معايا بالاول غادي يفهموني مزيان، راهم غاديين معايا. بصح الناس اللي يجيو في التالي ويبغيو يفهموا راه ماشي هكذا كتمشى الفهم، خاصك تبع ايتاب بار ايتاب. دونك لقينا هادي. الور لا ديرنيير شوز نجبدو ليكواسيون تاع لو موفمون، وباش نجبدوها كنابليكيو ما يسمى لو برانسيب دو لو برانسيب فيرتويال دالامبرت. ولكن قبل ذلك دونك حددنا لي كيو اي، بقينا نحدو لي اي. شحال يساوي اي؟ طبعا هنا عندنا ا تيتا وحنا اي كنعرفوها كتساوي لا ديريفي دو تي بارابور كيو اي بوان دي سيغ دي دو تي ناقص لا ديريفي دو تي بارابور كيو اي. هذا هو السؤال 7. قالك احسب اي ايكال اكوا. دونك هنايا تي منا فين حسبناها تي فين كتبناها. دونك ها هي تي كتساوي ام ال او كاري 6. دونك تي راها واحد الفونكسيون اللي كتعتمد غير على تيتا بوان. دونك شي حاجه تيتا ولا شي حاجه اخرى ما كنديريفيوهاش. دونك هاد لو تيرم الا بغينا نعاودو نكتبو هادي هي ا تيتا تساوي دي سيغ دي دو تي ديريفي دو تي بارابور تيتا بوان ناقص ديريفي دو تي بارابور تيتا. دونك هاد التيرم ديجا يمشي للزيرو. علاش؟ لان التي راها فونكسيون غير في تيتا بوان. دونك يبقى لي غير هاد التيرم يعني دي سيغ دي دو تي. لقينا تي شنو كتساوي؟ نكتبها هنا. لقينا تي تساوي ام ال او كاري تيتا بوان او كاري سيغ 6. ها هي. دونك من نديريفيها هادي غادي تنزل لي جوج تبقى لي 3 ام ال او كاري تيتا بوان سيغ 3 ونديريفيها بالنسبة لدي دو تي تعطيني ام ال او كاري تيتا دو بوان سيغ 3. دونك لو برانسيب تاع دالامبرت شنو هو؟ دونك نجبد ليكواسيون دو موفمون. هذا هو الكيستيون 8. ليكواسيون دو موفمون عندك ا اي تساوي كيو اي. بما ان اي تساوي واحد اللي هي كي واحد اللي تساوي تيتا، دونك ا تيتا تساوي كيو تيتا. دونك ا تيتا هي ام ال او كاري تيتا دو بوان سيغ 3 تساوي لي كيو تيتا اللي هي ام جي ال سين تيتا سيغ 2. دونك نختصر ام مع ام ال مع ال تبقى لي تيتا دو بوان ال سيغ 3 تساوي جي سيغ 2 سين تيتا. دونك تيتا دو بوان ناقص جي سيغ ال 3 سيغ 2 سين
تيتا تساوي 0. دونك هذه هي ليكواسيون تاع الموفمون تاعي. بين ليكواسيون تاع واحد لوسيلاسيون. دونك نتمنى يكون الشرح واضح. إلى الفيديو القادم إن شاء الله.